يا هلا ومرحبا فيكم. قصتي اليوم من أشد وأغرب القصص اللي رويتها في اليوتيوب، عشان كذا راح أبتدي بالتفاصيل لأني جدا متحمسة أشوف تعليقاتكم بهذه القصة الغريبة. في عام 1977 انولد ولد اسمه نادر، انولد في طرابلس في لبنان، وكان في عز الأزمة، يعني في الحروب اللبنانية الأهلية اللي يعني ماخذة دمار شامل في ذيك الفترة، اللي تشتتت عائلتهم، اللي سافروا وهاجروا برا. كل هذا حدث أثناء الحروب هذه اللي حدثت في لبنان في زمن السبعينات. نادر أول ما يعني طلع على هذه الدنيا كان دائما يشوف إن أمه هي نموذج للحنان والحب والرعاية والاهتمام. وكان عنده نادر أخو اسمه فادي أصغر من نادر بسنتين، وكانت حياتهم تمام التمام. لكن في شيء غريب في الموضوع قاعد يلاحظه نادر، خصوصا أن نادر أكبر من فادي. شاف أن الأولاد اللي في سنه إذا طلعوا برا في الشارع وهو يعني على عمر 5 سنوات، يشوفهم دائما مع أبهاتهم، يشتروا لهم الهدايا، يودونهم السوبر ماركت، يشتروا لهم أحلى الأغراض وأفضل الأشكال، وكذلك في الأعياد يكونوا متواجدين. كل بيت وكل أسرة أكيد فيها رجل اللي هو أبو الأولاد يرعاهم ويهتم فيهم. لكن نادر ما شاف هذا الجانب في عائلته. قام يسأل أمه أكثر وأكثر، قام يقول لها: يما أنا ما أشوف إنه يعني في عيلتنا أب، هل عندي أنا أب؟ وين أبوي؟ قالت: لا، هي أكيد أنت عندك أب، لكن شوف هذا أبوك يعني للأسف تركنا وما يسأل عنا، وإحنا الآن صرنا لوحدنا، وأنا المعيل الأساسي لكم، وحالتنا المادية جدا صعبة، عشان كذا يا ولدي يعني لازم تتحمل ظروفنا هذه اللي إحنا نمر عليها، وأنت اعتبرني أنا أمك وأبوك في نفس الوقت. كان نادر فعلا يحس ان امه قايمة بجميع شؤون البيت، من طبخ، من تنظيف، من اكل، وغير كذا قايمة بشؤون المصاريف، كانت تشتغل وتعمل وغيره. لكن في يوم من الايام نادر كان جالس مع امه، وفجأة جاء رجل غريب دخل على بيتهم. أول ما دخل جلس وسلم على أم نادر، وقالت له: سلم على أبوك يا نادر لأنه مشتاق لك كثير. تفاجأ نادر: مين هذا أبوي؟ أول مرة يشوفه وهو عمره تقريبا 7 سنوات. فقام راح يعني جنب أبوه يطالع فيه، إلا أبوه جاء وحضنه وجلسه في يعني حجرة، أو يعني جلسه على رجوله فرحان فيه. إلا نادر يعني حس بشعور غريب، حس إن هذا يعني لا يمكن يكون أبوي، وهو أصلا يعني طول هالسنوات ما صار موجود، أنا أول مرة أشوفه يعني وأنا في هالعمر. فسبحان الله قام نادر على طول وعطى أبوه كف بدون ما يشعر. ليش؟ الله أعلم. هو حس من داخل وجوه نفسه إن هذا يعني ما يصلح يكون أب. بعدها راح الغرفة وما رضى يقابل أبوه وهو في هذا السن. كبروا هنا العيال وكبرت المصاريف وزادت المسؤولية. اكتشف هنا نادر أشياء جديدة قاعدة تطلع في حياته غير الأب. الحين شاف أن جميع الأولاد اللي وياه رايحين جايين من المدرسة، وكذلك يعني ما عندهم أي ظروف ولا أي ضغوط ولا أي شيء يعيقهم في حياتهم المستقبلية. فكان هو دائما يحلم أنه يكون دكتور كبير يعالج المرضى. لكن شلون هذا الحلم بيجي وهو أصلا ما درس، يعني ما عمره راح المدرسة؟ فقامت الأسئلة تدور في مخه. فراح الأمة، أول ما سألها قال لها: ليش الأولاد كلهم يروحون المدرسة وانت يا يمه ما سجلتيني؟ فإيه هنا انهارت وقعدت تبكي وتصيح وتقول له: لازم أكلمكم، انت واخوك فادي يعني ضحايا في هذا المجتمع. طالع فيها وهو يعني مش كبير، هو صغير. قال لها: ليش يمه احنا يعني ضحايا؟ شنو السالفة؟ قالت له: شوف يا ولدي، أنا على خلاف مع أبوكم،
أبوكم تركني من زمان وما عاد يسأل فيني، ما يحبني. للأسف إني عطيته عمري وعطيته حبي وعطيته حياتي كلها، وشوفوا شلون جازاني. الحين أنا وحيدة، وغير كذا مو راضية عيالي يسجلكم باسمه. قال لها نادر يعني شلون؟ ماني فاهم. قالت لا، لازم إنكم تطالبون وتكلمونه أكثر من مرة إذا جاء، وكذلك أيضا أنا بكلمه إن شاء الله يعني هالسنة أو السنة الجاية يسجلكم باسمه، عشان بعدين يعني تقدرون تدرسون، تقدرون تسافرون، تقدرون تسوون أي شيء. الهوية الوطنية مهمة وضرورية. فهنا سكت نادر وقال يعني هل معقولة جميع الأبهات كذا؟ يعني كل الأبهات ما يرضون يسجلون أسماء عيالهم ولا يطلعون هوياتهم، ولا بس أنا صاير معاي الموضوع؟ الحين نادر عنده أخ واحد فقط اللي هو فادي، ما عنده أخوان ولا خوات غيرهم. وأمه كانت جدا يعني كل سنة تطوف عن سنة تمرض وتتعب أكثر من أول، كانت جدا منهكة. ولأنه مثل ما قلنا أمهم تعبانة، فعلى طول راحت تتعالج عند يعني مصحة هناك حق الربو، حق الأمراض المزمنة وغيرها. وهذه يعني مثل ما تقولون زي الجمعية، يعطون معونات، يأكلونها، يشربونها، يصرفون عليها. وبما أنها بتروح هذه المصحة أو الجمعية اللي بتتعالج فيها، لا يمكن أنها تاخذ عيالها وياها، لأن بتزيد عليهم المصاريف، فهم يلا بيشيلونها. وانتم تعرفون الظروف الاقتصادية في ذاك الزمن في الثمانينات تقريبا في لبنان. فعشان كذا فكرت اللي هي نجاح نادر وفادي ان تشوف حل لهالولدين هذولا، ان احد يهتم فيهم، خصوصا ان ابوهم ساعة يحن عليهم وساعات ما يسأل عنهم بالاشهر وبالسنين يعني. فعلى طول راحت حق صديقتها الصدوقة اللي هي كريمة، قالت لها شوفي يا كريمة، أنا تعبانة وبروح المستشفى عشان يعالجوني، ما أقدر أني أشتري الأدوية هذه، وأنتي لازم أنك تربين عيالي عندك مسؤولة عنهم، وبين الحين والآخر أكيد لازم تجيبينهم يزوروني هناك. قامت فعلا كريمة وأخذت نادر وكذلك فادي وجلست تهتم فيهم وتربيهم، وكانوا جدا نادر وفادي مربيين يعني عز التربية، الكل يشهد لهم في الحارة والجيران وغيرها. لكن نادر كان في ذيك الفترة يحس بشعور غريب، يحس إنه مختلف عن باقي الأولاد، يحس إنه في شيء مو طبيعي. فكان دائما يسأل ماما كريمة، يسميها، يقول لها ليش أنا ما أدرس؟ ليش أنا إذا رحت المستشفى ما أقول اسمي الكامل؟ ليش ما عندي هوية وطنية؟ وظل على هذه الأسئلة اللي تدور في مخه. كانت كريمة دائما تجاوبهم إن أبوهم فعلا ما يرضى يسجلهم باسمه. فشوي شوي قامت كريمة تروح حق اللي هي نجاح نادر وفادي في المستشفى، وتقول لها شنو الحل؟ أنا ما أتحمل، عيالك مساكين كل يوم يطلبون إنهم يدرسون ويشوفون حياتهم، وأنا ما عندي شيء أسوي لهم. فكانت تقول لها كلمي الله يخليك يوسف، يمكن يحن قلبه ويلين على عياله ويسجلهم باسمه عشان يشوفون مستقبلهم، خصوصا إن هي الأم كل ما يجي لها وتزيد حالتها وتسوء أكثر وأكثر. وفي يوم من الأيام نادر يعني خلاص كبر، صار في سن المراهقة، وقام يعني يروح هو بين الحين والآخر يزور أمه هناك في المستشفى. وكانت دايما تقول له شوف يا ولدي، أنا لا تحسبني كذا مرتاحة، أنا ما راح أطمئن ولا راح أرتاح إلا لما أنتوا تاخذون تعليمكم وتدرسون حالكم حال البقية. فأنا يا ولدي ما راح أرضى إلا لما هذا أبوكم يوسف تقتلوه وتفكوني منه. فقال لها لا يما، خليه كذا عايش وخليه ينقهر وينكسر قلبه، عشان بعدين هو بيحتاج حق الأبناء اللي حواليه ما راح يشوفنا. مرت الأيام ومرت الأشهر، الأم هنا نجاح للأسف إنها ما قدرت، يعني تعبت كثير بالأمراض وتوفت. نادر انهار
وشاف نفسه إنه وحيد وكئيب، بالأخص إن هذه كريمة اللي تربيهم وتهتم فيهم كانت جدا حنونة عليهم، كانت ما عندها عيال، عشان كذا مفرغة الحنان كله حق هذولا الاثنين. طبعا ما رضت تسكت كريمة، خصوصا إن العيال يعني كل ما يجي لهم يكبرون ويتساءلون أكثر وأكثر. راحت كريمة وكلمت العيلة وكلمت عمام وأهل وأقرباء يوسف إنه يعني يشوف حل عياله يسجلهم باسمه، أو يعني يعطيهم شوي حنان شوي رعاية، لأن الأولاد يعني لازم ياخذون حنان وياخذون عطف من الأبهات. يعني الأب هنا يوسف يعني بعد الضغط عليه من جميع الاتجاهات، واخوانه واهله وقرايبه كلهم يتكلمون عليه ويقولوا له حرام عليك، يعني ليش ما تعطف عليهم، امهم ماتت وما لهم احد في هذه الدنيا الا انت، ليش ما تقوم بشؤونهم، ليش ما تصرف عليهم. وهو شايل يده خايف من المسؤولية، يعني يبي يتنصل من المسؤولية. بالتالي رحمهم شوي فترة من الزمن، وقام اخذ نادر وفادي ووداه في بيتهم. اول ما وداه عرفهم على عياله، كان عنده 4 عيال غير نادر وفادي، ونيمهم في بيته وأكلوا وشربوا وحالهم حال يعني عياله. ومو بس كذا، حتى إنه عرفهم على عيال أخوه عشان يعرفون أقربائهم وابناء عمومتهم ويعرفون الأهل واللحمة والعيلة. فأهم يعني لما شافوا هذا الجانب الحنية من قلبه قالوا له خلاص إحنا يعني نبي منك تكمل جميلك وتسجلنا باسمك، طلع لنا هويات. فأهو كل ما قالوا له طلع لنا هويات يتنصل ويهرب، ولا إنه أبدا ما يرد عليهم. وفي هذه الفترة قعد هنا نادر يتساءل ليش أبوي مو راضي يسجلنا في هويات، ليش ما يطلع لنا، شنو المشكلة إذا يعني سجلنا باسمه. فهنا راح نادر وقعد يسأل يعني أبناء عمومته وكذلك عمامه عشان يبي يعرف بس الإجابة شنو السبب. عرف الإجابة نادر إن السبب الوحيد أبوهم يوسف عليه يعني ديون وضغوطات مادية، ولا حاب أصلا إنه يعني يصير عنده عيال بعدين يرفعون عليه قضايا نفقة وغيره، وهو أصلا ما عنده فلوس، فما يبي يكون عليه مسؤولية من ناحية المبالغ المادية يصرف على الآخرين. فهذا السبب الحقيقي إن أبوهم مو راضي أبدا يسجلهم باسمه. شوي نادر مع الأيام قام يحقد على أبوه وقام يكرهه، حتى إنه إذا شافه في الشارع مستحيل يسلم عليه. ظل نادر ما كان يعرف إنه سبب سكوته وصمته وأيضا عدم المطالبة بشكل رسمي بالهوية الوطنية خلته يشعر إنه هو منبوذ، إن الناس تطالع فيه تقول له أنت مين، ابن مين. فهو ما يعرف يجاوب أنا ابن مين، صحيح أنا ما أدري أنا ولد مين، مين أبوي، مين جدي. أوكي هذا أبوي أأشر عليه فقط، لكن وين الإثبات، وين الورق؟ ما في أبدا. قامت كريمة وراحت ليوم من الأيام اللي هي ربتهم، فقالت حق يوسف خلاص يا ابن الحلال ما نبي منك شيء، يا أنك تسجلهم باسمك ويشوفون مستقبلهم، أو أنك تتنازل عنهم وأنا أتكفل فيهم وآخذهم ورعاهم وأعطيهم يعني إثبات واسم وهوية وطنية عشان يشوفون مستقبلهم. هذه مو حياة وهذه مو عيشة. فأهو قال لها لا، أنا لا بعطيك لا هوية وطنية ولا راح أقبل فيهم إنهم يكونون عيالي. قالت له طيب ليش؟ قال لها تبين روحي أعلى ما في خيلك اركبي. وفعلا قامت كريمة قالت له خلاص أنا وياك في المحاكم. راحت كريمة إلى الشرطة وبلغت عليه يعني تبي إثبات بنوة حق عياله. وصلت الإجراءات إلى المحكمة، طبعا هو مو راضي حتى يروح المحكمة، لكن عائلته الحمد لله انهم يعني طيبين وناس زينة، عشان كذا قعدوا يضغطون عليه انه لازم يروح ويعترف بأبنائه. فعلا راح المحكمة واعترف فيهم. فرحت هنا وثبت القاضي ان هذول العيال باسم هذا الرجل. فرحوا هنا، قامت كريمة تلالش، حضنت العيال هذول اليتامى وقالت انا بصير لكم الام والاب، لكن هذا فقط شكليا ويعني رسميا راح يكون أبوكم. لكن في اليوم الثاني راحت تسوي الإجراءات، قالوا لها الورق مش موجود، الملف كامل، ملف القضية مش موجود في المحكمة. يعني
ما كأنكم سويتوا حاجة. فظلت هي وياهم مطاردات في مطاردات وملاحقات دون أدنى فايدة. ما شافت أبدا هذا الملف موجود في المحكمة، فعرفت أن هذا يوسف بأي شكل من الأشكال قدر يعني يرشي أحد يشتغل هناك ويسرق هذا الملف على أساس أن يوسف ما يعطيهم اسمه. طيب ليش؟ شنو السبب؟ وقعد هنا نادر الأسئلة تدور في مخه، محتار ليش كذا، ليش يعمل فينا هذا الشكل المريب اللي أنا مو جاي يعني أصدق في أب كذا ما يعترف بابنائه، مع أنه يجي البيت ويسلم على أمي ويقعد وياها والكل يعرف أن هذا يعني زوج أمي، لكن ما يعترف فينا. وأيضا الكل يعرف أن هذا أبونا، لكن فقط شكلي يعني أبدا ما في أي حنان ولا رحمة تجاههم. ظل على هذا الوضع نادر. أما سامي كان يعني أصغر منه ب2 وكان نفس الحالة، مكتئب وتعبان نفسيا، لكن شي يسوون؟ ما عندهم يعني أي حل. نادر كبر وصار عمره 23 سنة، وفي هذه الأثناء قعد يوم من الأيام يعصر فيها المخ، يتذكر شنو كانت تقول له أمه، شنو السوالف اللي بينه وبين أمه كانت عن هذه المواضيع، يمكن إنها يعني تطلع بنتيجة، خصوصا إن أمه يعني ماتت وهو صغير. فتذكر نادر إن أمه قالت له إنها سبق إنها متزوجة وكان عندها عيال. وعرف نادر من كريمة إن أمه متزوجة من فلان الفلاني. فهنا شاف حل وحيد نادر إنه يتوصل حق هذه العيلة اللي كانت عيلة أمه نجاح في يوم من الأيام. وفعلا راح حق دليل الهاتف طبعا هذا مو موجود الآن، كان موجود في زمن الثمانينات والتسعينات، وهو عبارة عن دفتر في الأسماء العوائل وكذلك أرقامهم. فتوصل حق اسم شخص يشبه تقريبا بالضبط اسم الشخص اللي قالت عنه مربيته كريمة إن هذا هو زوج أمك. فعلى طول دق الرقم، ردت عليه امرأة، قال لها ألو لو سمحتي يعني أنا أبي منك خدمة. قالت له أنت مين؟ قال لها والله أنا بيقول لك الحين موضوعي، بس طالبك طلبة لا تسكرين يعني التليفون. كان أول ما في يعني جوالات، ما في إلا تليفونات ثابتة. فقال لها أنا عندي مصيبة ومشكلة ما راح تنحل، أنا بس كنت يعني قاعد أتذكر أن أمي كانت متزوجة من رجل يدعى فلان الفلاني، عندها 3 عيال، ولد وبنتين. أبي أتأكد هل هذا البيت بيت فلان الفلاني؟ فإهي صمتت هذه المرأة وسكتت. قالت له خلاص أنا زوجة أبوهم، إذا جاء الولد بعطي رقمك وكيفه بيكلمك ما بيكلمك على راحته. قال لها تمام، وعطاها رقمه وظل ينتظر. وفعلا تقريبا بعد 2-3 ساعات إلا رن التليفون وكلم واحد، قال له أنت مين؟ قال له أنا نادر. وقال نادر قصته الكاملة حق هذا الرجل. قال له هذا الرجل تعرف أنا مين؟ قال لا. قال إذا تبي تعرف أنا مين لازم نتقابل بأسرع فرصة. قال له طيب وين نتقابل؟ عطى العنوان وعطى الوقت الفلاني والمكان الفلاني. وفعلا راحوا وتقابلوا هناك. أول ما دخل السيارة اللي هو نادر شاف واحد يعني فيه شبه كثير منه، فقال له أنا أبشرك أني أنا أخوك، لأن كانت فعلا أمي متزوجة وكانت عندها عيال، وأنا عشان أثبت لك أنك أخوي هذا اسمي واسم أمي بالكامل موجود في البطاقات وكذلك السجل المدني. نادر لما شاف الهوية الوطنية وكذلك الوثائق الرسمية اللي تثبت أن جمال ما هو إلا ولد نجاح، اقتنع وفرح فرح كبير إن أخيرا يعني راح يكون له أسرة وعيلة من الجانبين، من الأم والأب. نادر مع إنه فرحان ظل عنده يعني زي الحزين. ليش بعد 23 سنة توني أكتشفكم وتوني أتعرف عليكم؟ ليش أمي ما عرفتني عليكم من زمان؟ وكأنها موضحة لنا إن حياتنا عبارة عن زوج وزوجة واحنا ولدين. لما اني بعدين اكتشفت محض الصدفة ان عندها
يعني عائلة من قبل ما تاخذ أبوي، كان يعني أنا ما شفتكم ولا تعرفت عليكم. وفعلا نادر من ذيك اللحظة صار صديق مع أخوه جمال، ودائما يلتقون بين الحين والآخر، وكذلك عرف جمال على أخوانه اللي من أمه. الحين نادر ظل في خاطره وهو ويا أخوه إنه يبون ياخذون يعني الهوية الوطنية فقط. ومستغرب نادر، يعني يقول ش هالكره وش هالحقد اللي في أبوي إنه يسوي كل هذا فينا ولا يسجلنا إحنا يعني باسمه. اللي ربتهم كريمة قالت لهم والله لو بيدي كان سجلتكم من أول يوم، لكن شو أسوي؟ القانون ما يسمح لي أني أسجلكم باسم أحد ثاني، إلا لازم الشخص نفسه الأبو يتنازل، ولا بعدين ممكن قد يرفع عليكم قضية وفيها سجن وغيره. وظلوا في مد وفر ويا أبوهم، وفي هذه الفترة عجزوا ساعة يصير زين وياهم، يعني يزورهم، وساعات ما يعترف فيهم. لكن وهو من البداية من أول ما انولدوا هالثنين وهو مستمر على وضعه وياهم، مع إن عياله من يعني الزواج الثاني أو زواجه اللي بعد هذه نجاح وثق عياله بشكل رسمي على اسمه. ليش هم مو راضي يوثق اسمهم عليه؟ شيء غريب جدا. حتى هناك العيلة والحارة والأقارب والجيران كلهم حاولوا دائما يتدخلون، يكلمونه، يقولوا له خلاص يا ولد الناس سجلهم باسم انت ابوهم، لا تخلي حياتهم كذا، العلاقة بينك وبين زوجتك خلها على جنب، وزوجتك خلاص في ديار الحق يعني الله يرحمها، فانت المفروض ترحمهم. هم الحين ما عندهم أحد، دون فايدة. نادر للأسف ويا فادي كبروا وصار عمرهم 33 سنة نادر، 31 سنة اللي هو فادي، وإلى الآن ما تعلموا ولا سووا شيء في حياتهم، يعني كأنهم مو موجودين في هذه الحياة ولا لهم أي داعي يعني. وأيضا غير هذا كله ما لهم أصلا يفكرون في هدف أو مستقبل وغيره. فهنا نادر يعني تراكمت عليه أزمات الطفولة، أزمات المراهقة، أزمات الكبر، يعني يشوف كل مرحلة في حياته إن الأب يعني قاعد يؤدي واجبه، إنه في البداية ياخذ عياله وهم في مرحلة الطفولة يوديهم المدرسة ويهتم فيهم، وإذا انجرحوا على طول يطبطب عليهم، وكذلك ياخذ المنديل إذا أكلوا في المطاعم أو المنتزهات ينظف البدلة حقتهم. هذا كله ما شافه نادر. غير المرحلة المراهقة اللي الأب يهتم في ولده، يسأل عنه وين تروح، ودائما يجيبه للبيت مبكر ويخاف عليه، وحتى إن ربعه وأصدقائه أبوي قال كذا، أبوي سوى كذا، أبوي يقول شنو تفكر بعدين في المستقبل. كل هذا تراكمات عند نادر وعند فادي، فظلوا على هذا الوضع لما خلاص بغى يستجنوا. فإيش صار؟ راحوا حق يعني كبارية أو العشائر حق العيلة حقتهم، واجتمعوا الجيران وكذلك يعني الناس الطيبين الأخيار إنهم يساعدون هذول الاثنين، ويجيبون أبوهم اللي هو يوسف يشوف لهم حل. فجاء أبوهم يوسف وقعدوا يكلمونه، رجال لهم واجهية ولهم مكانة في المجتمع، كلموا قالوا له خلاص لازم تسجلهم باسمك. قال لهم لا، أنا ما سجلهم باسمي. أول شيء لازم يسوون تحليل الDNA يثبت إنهم ذولا عيالي أو لا. تفاجأوا كل اللي موجودين، ليش أنت مو متزوج نجاح؟ قال لا أنا مش متزوج نجاح. شنو السالفة؟ أجد قول وتكلم. فجلس هنا يوسف يتكلم عن تفاصيل القصة اللي صارت في زمن السبعينات وبالتحديد أيام الحرب. يوسف كان من أهالي طرابلس، رايح مرة حق صديقة عنده وشاف هناك بنت جميلة جدا جذابة، وفي الحفلة هذه اللي عزمتها صديقته كانوا كل الشباب يلتفتون يبون بس إشارة من هذه البنت الجميلة اللي في العشرينات من عمرها. فهو حاول إنه يتقرب منها، ظل آخر السهرة عشان ما يروح البيت وهو خايب الرجا، لازم يبي يتعرف عليها. وفعلا قدر هذا يوسف إنه يتعرف على نجاح في ذاك اليوم. نجاح ما كانت من أهالي طرابلس،
طرابلس، كانت من بيروت، وكانت تشتغل أصلا في المستشفى هناك في طرابلس ممرضة، يعني شغلها هناك وفي الويكند تروح مدينتها. فهنا ظل يوسف كل يوم يحاول في صديقة نجاح اللي اجتمعوا في بيتها انها يعني تعمل زي الوسيط بين هذه البنت وبين هذا الرجل. شوي شوي قامت تعزمهم، وقام هذا يوسف يرشي ويعطي فلوس حق صديقته عشان بس يعني انه يختلي مع هذه المرأة ويقعد يكلمها نجاح كل بين حين واخر. وفعلا تطورت العلاقة وصارت علاقة قوية. لكن في هذه الأثناء أول شيء صار حتى فيه نجاح بالمفاجأة الصادمة لما قالت له إن أصلا هي متزوجة وعلى ذمة رجل. فهو هنا انصدم وخلاص، يعني احترم هذا الشيء، كون إن نجاح أصلا من الديانة أو الطائفة المسيحية الكريمة، فعشان كذا ما يقدر إنه يتزوجها، لأنه مستحيل، وخصوصا في ذاك الزمن مستحيل الطلاق يتم مع زوجها بس أبي والله أطلق، طلقني اليوم ولا بكرة، لا، يحتاج دراسة وشهود وإثباتات وأوراق وغيرها على أساس بس يتم الطلاق. فهنا لما سمع، خصوصا أن يوسف من نفس الديانة، خاف وقال يعني بظل كذا، يعني بتعلق كأنه بشيء أو شماعة بدون أي فايدة وبدون أي نتيجة. وظل على هذا الوضع، يعني كل ما يروح يشوفها في أي مكان اللي هي نجاح يزيغ قلبه ويبي يعني يتقرب لها ويتكلم وياها، وكل مرة هي تبادله نفس الشعور. كانت نجاح عندها ولد وبنتين من زوجها الأولي، لكنها هي صايرة على خلافات معاه ومشاكل. زادت هذه الخلافات لما نجاح تعرفت على هذا الرجل يوسف، لما وصلت إلى حد الهجران، يعني أبدا ما تروح له ولا تلتقي فيه، ولهالدرجة. وعشان كذا قام هذا زوجها اللي على عصمته قام يبي يثبت وجوده، فأسهل شيء على الرجال إنه يمسك عياله عشان يلوي ذراعها، ولا تقدر انها تسوي اي شيء وتطالب بالطلاق، خصوصا انها اصلا ما بتشوف عيالها، ولا تقدر تسوي شيء او يعني تهجره او تروح مكان ثاني، لان اكيد الام غالين عندها العيال. فهنا نجاح ظلت دائما تصيح وتبكي، وصارت في حالة اكتئاب. مين اللي قومها من هذه الحالة؟ اللي طبطب عليها طبعا الصدر الحنون والطيب والقلب الرؤوف اللي هو يوسف. فصار وياها وقال لها أنا معاك على طول الخط، يلا طلقي من زوجك عشان أنا يعني أتزوجك. قامت بياديها وبرجولها نجاح، حتى إنها وصلت للمطران وكلمتهم اللي هم يعني كبارية في هذه الطائفة دون فايدة، لحد إنها يأست خلاص اللي هي نجاح، واستمرت علاقتها مع يوسف. يوسف ما قدر نهائيا إنه يتركها، لأنه جدا متعلق فيها. الشخصية كانت تناسبه، كذلك البنت مرة جميلة. غير كذا مكانتها أول يعني في زمن السبعينات والثمانينات عندهم الممرضة شيء عظيم يعني، ولا زالت يعني. قام بعدين يوسف وفعلا تأجر شقة وسكنت معاه نجاح في مدينته اللي هي طرابلس، وهي تروح تداوم وتجي وياه. لكن صار بينها وبينه خلاف. قامت هنا وهجرته أيضا هذا الرجل يوسف، وراحت غابت عنه تقريبا 7 سنوات. وفي هذه الفترة ما كان يشوفها يوسف نهائيا، إلى أن بعد 7 سنوات جته وقالت لأنها اشتاقت له وراحت مع رجل ثاني. يعني البنت أثاريها تلعب بالحبلين، يعني ما تصلح ذي حق زواج. شوي خاف منها، قال لها يعني شلون تروحين معاي وبعدين تروحين مع غيري بعدين تجيني؟ لا أنا كذا يعني أبي أقطع هذه العلاقة. فهنا قالت له صدقني أنا صرت يعني في حالة اكتئاب، وطلعت هجيت من طرابلس رحت إلى خارج لبنان عشان بس أرتاح من عذاباتي وقهري اللي قهرني فيها زوجي، لأنه مو راضي يطلقني وكذلك مو راضي يخليني أشوف عيالي. فعشان كذا أنا يعني ظليت فترة وجيت، وأوعدك من هذا اليوم ما راح تشوفني نهائيا
برا البيت أو يعني مسافرة وتركتنك أو هاجرتنك. عطته قسم ووعدته إنها راح تظل وياه نجاح، وفعلا عاشوا تلك الأيام يعني الخوالي في أسعد ما يكون. يعني بشهر تقريبا فجأة يوسف شاف إن نجاح شوي بطنها كبر، فلما سألها تفاجأ إنها قالت له حامل. فطبعا يوسف انصدم، شلون حامل ما مداك يعني؟ فقالت له هي لا أنا حامل وانت أبوه صدقني. وأول ما في DNA بالسهولة مثل الآن، أي أحد يقدر يسوي تحليل بأي مستشفى يدفع فلوس، لا أول صعب. فعشان كذا قعدت تقنعه إن أنت أبوه، وقعد هو يتهاوش وياها ودائما يقول لها أنا بستمر وياك لأني أحبك وراح نعيش يعني مع بعض بدون زواج، لكن ما راح أقتنع أن هذا الولد ولدي. ولدت نجاح وجابت الولد اللي سمته نادر عام 1977، ومن بعدها نجاح فعلا استمرت العلاقة وقامت ما تخونه هذا يوسف ولا تروح مكان ولا يعني تهرب ولا شيء، على طول وياه في البيت. وفعلا حملت المرة الثانية وجابت ولدها فادي. فعشان كذا هو طول هالمدة شلون يسجلهم باسمه، حاول يقول يعني حق العشيرة وجهية المجتمع اللي جاوا يكلمونه شلون أسجلها وهي أصلا على ذمة رجل ثاني، بأي حق ما تصير. يعني عندهم هناك في القانون اللبناني ما يصير هذا الشيء، وطبعا حتى في الدول العربية شلون يعني. فحاولت هي تطلق لكن وقع الفاس في الراس، المرة هذه حملت هي متزوجة، فبالتالي أي محكمة وأي قانون يرضى يسجلها. فعلا ظلت سنين على هذا الوضع لما توفت. وحتى لما توفت قالوا له ليش ما سجلتهم؟ طيب قال أنا مش متأكد إن هذول عيالي، لأنها هجرتني فترة، وبالأخص ولدها نادر هذا الكبير كانت هي مش معي، ولما جات صحيح يعني جات وتابت وصارت وياي، لكن فجأة شفت بطنها بين الحين والآخر كبران، وغير كذا شفت منها يعني توتر وارتباك. فهنا اللي هي كريمة اجتمعت وياه وقالت له شوف أنا ربيتهم عيالك، وأكثر وحدة أنا صديقة نجاح، الروح بالروح. نجاح قبل ما تموت قالت لي كلمة واحدة، قالت لي شوفي إذا تبين تعرفين أبو فادي ونادر ما هو إلا يوسف، خلي يعني حرك الضمير حقه ويسجلهم باسمه لأنه هو الأب الحقيقي لهم. بعد هذه الفترة كلها طبعا صارت خلافات على أنه مو راضي يسجل الأسماء هذولا تبعه، حتى هي أصلا ما تقدر. فبعد هالفترة صارت مشاكل ومشادات بينه وبينها، وكذلك أهله يلا اتركها روح تزوج شوف حياتك، هذه يعني ما حق زواج، متزوجة أصلا شلون. فهو ايش سوى؟ راح وتزوج وجاب عيلة ونساهم. فهنا عشان كذا نجاح كانت يعني حاقدة عليه وكارهته ومقهورة وحزينة، لأن ما في أحد بحل هذه الأزمة إلا هو، لكن هو شال يده من كل شيء ولا رضى يعترف فيهم. أخيرا توصلوا لحل واحد، الحمض النووي والDNA، وفعلا راحوا وسووا الحمض النووي. شوفوا المفاجأة والصدمة اللي طلعت. المفاجأة إن فادي طلع الابن الحقيقي البيولوجي حق يوسف ونجاح، لكن نادر طلع كلام يوسف صحيح، نادر ما طلع ابن يوسف، فبالتالي يعتبر نادر من ذوي المجهولين الهوية يعني. فهنا أكيد له الخيار الأب هنا يوسف إنه ما يسجل نادر باسمه، كون إنه نادر مو بولده، لكن ولد مين؟ نادر. تخيلوا إنه هو ما يعرف مين أبوه، والسبب فعايل أمه وأغلاطها اللي سوتها في خلال هالسبع سنوات اللي تركت فيها يوسف، جنت على نفسها براقش، وهذا ضحية ولدها اللي ما له دخل ولا له أي ذنب في هذا كله. فيعني تخيلوا سنين من عمره يفتكر ويعتقد الصورة الجميلة اللي راسمتنها له أمه إنها طيبة وخلوقة ونظيفة وحنونة،
كل هذا يروح بمجرد طلوع نتيجة DNA إن أمي غلطت، وإن هذا على حق يعني إنه ما يسجلني باسمه، وعلى حق طوال هالمدة إنه يشك فيني. طبعا انهار نادر وقام يصيح وما قدر يتحمل إنه يعني خلاص. أول شيء كان أخوه فادي، فكانوا يعني مثل ما تقولون حاملين الهم سوا، لكن فادي طلع منها، صار نادر بروحه شايل أوجاع ما اقترفت أمه ذنبها يعني. فبعد ما انهار نادر، هنا يوسف الأب كسر خاطره نادر وراح له قال له خلاص يا نادر أنا بسجلك باسمي بعد هالمدة كلها، لأنه يعني أنتوا ربيتوا وياي وأنا أعرفك يعني عز المعرفة، والحارة والأهالي والجيران كلهم يقولون إن أنت ولدي، فأنا خلاص يعني شنو باقي من العمر، أبي أسجلك باسمي. قال له نادر الله ما بغيت تسجلني باسمك إلا الآن لما يعني طلعت الفضيحة، ليش مو من قبل؟ لو من قبل كان أنا اقتنعت ورضيت لأني ما كنت أعرف النتيجة، لكن الحين بعد ما طلعت النتيجة أنا ما أقبل نهائيا أني أسجل نفسي باسمك، لأنك أنت مش أبوي، وغير كذا سنين طويلة في حرب وياك وأنت ما أنت راضي تسجلنا، فأنا اكتفي ومستحيل أني يعني أخلي اسمي تبع أو تحت اسمك. فوجه نادر سؤال حق يوسف، قال له يعني أنت مش متزوج أمي؟ قال له لا طبعا، شلون أتزوج أمك وأمك أصلا متزوجة وعلى ذمة رجل آخر، وغير كذا أنا عارف أن عندها عيال من قبل هي قالت لي. بعدها سأله نادر قال له طيب ليش ما قلت لنا عن القصة هذه وأنك شاك فيني؟ قال ما حبيت أني أعطيك صورة سيئة عن أمكم أنها يعني تلعب أو أنها مسوية حركة غلط، وبمجرد أني أواجهها هي يعني على طول تنهار وتقول له شلون تشك فيني، انت ابو عيالي والمفروض ان احنا يعني عشنا علاقة حب مع بعض. فراح هنا فادي يسأل اللي هي ربتها كريمة، قال لها الحين وين أمي ولدتني بأي مستشفى؟ قالت له كريمة للأسف إن أمك ما ولدتك بمستشفى، تخاف إن يعني الراهبات واللي يولدونهم ياخذونك مثلا، لأن مستحيل هذا يوسف بيسجلك، فخافت في المستشفى إن على أي اسم راح تتسجل وهي على ذمة رجل آخر، والرجل الآخر أصلا ما يشوفها، فبالتالي بتصير يعني المصيبة مصيبتين. وتبع القانون اللبناني ما أدرك إن الآن تغير إن فيه حبس وفيه يعني عقاب لها، فبالتالي يعني هي ما هي حمل هالعقاب، عشان كذا جابت أي داية وولدتها. مين هذه الداية اللي ولدتها؟ أنا ما أعرفها، ما قالت لي أبدا. فهنا ظل لغز نادر إلى يومكم هذا ما هو عارف هو ابن مين. كريمة اللي ربت نادر وكذلك فادي رفعت قضية صح على أبوهم، وأثبت يعني في المحكمة عن طريق الشهود كذلك التحريات إن هذا الرجل ما هو إلا أبوهم. لكن لما نجي هل عملوا تحليل يعني DNA ذيك الفترة فترة المحكمة والقضاء؟ لا أبدا، ما نعمل أي تحليل للبصمة الوراثية للأب وكذلك للأبناء، فعشان كذا تم الحكم أن هذا أبوهم فقط شكلي عن طريق الشهود والقسم وغيرها. وهذا كل اللي صار الذنب ذنب واحد، كل ما الإنسان غلط لازم يتحمل أخطاءه ويكون مسؤول عن غلطه. فهذه المرأة سوت علاقة غير شرعية، يعني علاقة محرمة، أنا ما بقول ذيك الكلمة عشان ما يحضرها اليوتيوب، فبالتالي نتج عن هذه العلاقة الغير شرعية ولد، وهذا الولد الضحية اللي كان ملتزم وطيب وخلوق ومتدين، وعلى حسب كلام يعني الجيران والحارة كلهم وهو محبوب ويتعامل بطيب أخلاق، يعني هذا ما له ذنب. فبالتالي أنا استغرب هنا إنهم ما يأخذونه ويتبنونه هم كحكومة، لأن هنا في السعودية مجهولين الهوية على طول تطلع لهم بطاقة أحوال أو بطاقة يعني هوية وطنية ولهم سجل مدني خاص، لكن ما ينتسبون حق عيلة، والأسماء تكون مركبة، يعني عبد الملك، عبد القادر، عبد الحي كذا يعني. فبالتالي يكون لهم الأولوية في الوظيفة، يكون لهم الدراسة، يصرف لهم أيضا راتب شهري، فليش يعني ما يعطونهم اسم وسجل هوية وطنية عشان يصيرون تبع الدولة، يكون يعني منتج، يكون صانع، يكون عامل. ليش بعض الدول
يعاملونهم تعامل أقل من باقي فئات المجتمع، وغير كذا ما يعاملونهم ولا يعطونهم أولوية عشان يكملون. يمكن يكونون منتجين، ممكن يكونون يعني عباقرة مبدعين، سبحان الله. يعني شيء فعلا أثر فيني هذه القصة كثير. طبعا في فئة من المتابعين أنا أعرفهم خلاص، يعني تعودت عليهم. من وين هذه القصة؟ من خيالك، من مخك؟ لا، هذه القصة حقيقية، وراح أحط الصور الأشخاص في رابط في الانستغرام راح تشوفونه إن شاء الله. هذه نهاية قصتنا لليوم. أنتظر تعليقاتكم على الفيديو، لا تنسون تحطوا لي لايك واشتراك وتعليق على الفيديو.